ايه ده ايه ده ايه ده الارض كلها نورت والشقه كلها نورت. عريسي القمر، اتفضل اتفضل. انت اللي زي القمر يا عروسه. خش اتفضل. تعالى نقعد هنا. تعالى. يا اهلا نورت البيت كله. بس قول لي بقى، انت اللي منوره. انت عملت كده ازاي؟ ده انت صغرت 20 سنه يا راجل. انت اللي مخلياني شباب. معقول انا هتجوز القمر ده؟ شكل في حد جه. طيب هاجيلك دلوقتي. ايوه. ايه روحي وحشاني. يخرب بيتك، انت ايه اللي جابك؟ جيت دلوقتي ليه؟ انت لسه ان انا في ميعاد بينا النهارده عشان اخدك ونروح نكتب كتابنا عند المأذون. معلش بقى، ميعاد ايه؟ ما هو الميعاد كله على بعضه اتلغى. اتلغى ازاي؟ اهو زي كده اتلغى خلاص. تالت مرة تأجل الميعاد ده. في ايه بالظبط؟ انا وطي صوتك. خش هتفضحني يا عم، هنا لا يسمع ولا حد من الجيران. خش اسلم عليه. تخش تسلم على مين؟ انت بتعلي صوتك كده ليه؟ معلش بقى يا حبيبي، اصل عمي جاني على غفله، بقاله كتير ما شافنيش، قال يجي